السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة سيولينا ديزات. قبل ما نبدا la vidéo تاعي لنهار اليوم، حبيت نشكر كل وحده ونرحب بكل وحده انضمت واشتركت في القناة ديالي. نقول لك حبيبتي مرحبا بك في عائلتي الصغيرة والبسيطه والمتواضعه. لهنا البنات بديت معكم la vidéo ديالي و la routine ديالي لنهار اليوم بهاد القهوة. دوك لهنايا البنات بديتو توالفوني، انا انسانه عاشقه للقهوة، نحب نشربها بالبزاف، surtout هكذا كي نوض مع الصباح نحب نوجد السنيوه ديالي تاع القهوة، هذاك الفنيج الله الله يعني، ونحط معاه يعني وش كان حاضر ومتواجد معايا. كيما اليوماتيك حطيت معاه زوج حبات تاع خفاف، هاد الخفاف كان قاعد لي من البارح، صافي تسخنته برك في ال micro-ondes ولا جديد تقول هذاك وين طيبته. انا هكذا كي نقعد راسي ومن بعد موراها نوض لشغلي بكل نشاط وحيوية. ولا البنات قلت لكم اكتبوا لي في les commentaires، قولوا لي نتوما كي تنوضوا مع الصباح واش تاكلوا، تشربوا قهوة حليب ولا تشربوا قهوة كحلة كيما انا، ولا تاكلوا كاش حاجة. هذه هي يعني شاركوني باش نولي نعرفكم انا تاني بالوحدة. لهنا يا البنات كما راكم تشوفوا انا نحب كما يقول لك نضرب عصفورين بحجر واحد. قبل ما نبدا شغلي كامل رحت درت الحوايج في ال machine يدوروا هما الاولانيين، le temps اللي نروح نخمل هذوك البيوت، باش كي نكمل التخمال مع التسياق وكل حاجة نلقى ال machine ديالي تكون كملت صافي، تقبل نحكم هذوك الحوايج ننشرهم. هذه هي. لهنايا كما راكم تشوفوا كنت سبقت في les jouets تاع ولادي، كنت لهنايا نطم في la carte ديالهم كما كانوا لعبوا في الليل البارح وخلاو لي هكاك الدنيا، كي راحوا يقراو يعني خلاوها هكذاك. صافي طميتها رديتها الباطا ديالها. شوفوا لي هاد la carte بزاف هايلة، تعلم الدراري صغار، هما يجوا فيها هكذا كلمات مع الصورة ديالهم، مكتوبين بالعربية français وب l'anglais، يعني يقدر هكذا يا طفل وحده يبلاصيها ويعبز برك قفله هي تقراهم له، شغل يشوفهم صوره ويسمع الصوت تاع النطق. بزاف بزاف هايلة، يعني الا تلاقيتو معاها غير شروها لوليداتكم. ولهنايا راني نوري لكم في ال poupée ات تاع بنتي اللي كانت خربشتهم كامل، وهاد ال poupée بالذات تموت عليها. لهنا ما غسلتها لها mais هكاك وما تنحتلاش هذيك الطاشه. المهم يا البنات كيما راكم تشوفوا كنت فرست طميت كامل هذوك les jouets، خملت لهم بلايصهم كيما راكم تشوفوا، عاود حطيت لهم les couettes تاعهم هكذاك برك من الفوق باش العشية يتغطاو بهم كي يجوا يرقدوا. Et bien sûr جوزت balai وجزت على الدار كامل. لهنايا ال machine تاعي كانت خلاص كملت، يعني طحت معاها سوا سوا le temps اللي كملت خملت البيوت الاخرين راكم تعرفوا. حكمت حوايجي هكذايا انشرتهم. لهنا كنت سبقت في الحوايج الملونين هما الاولانيين، ومن بعد موراها كان قعدوا لي غير الحوايج البيوضه. انا الحوايج البيوضه نحب كاين اللي نواسي نعركهم هكذايا بصابون هذاك سيدول غاز، كاين اللي ندير لهم جافيل، يعني كل واحد وكل واحد كل طاشه وكيفاش. هذه هي. ولا هنايا البنات كنت رحت قضيت شوية باك تاع الخضرة. شوفوني بنات انا نحب نقضي الخضرة تاع هكذا قسمانه برك، ندير حساباتي، ندير programme ديالي، نتبع بالورقة وستيلو. ما نحبش هذيك تاع اللي نشري الخضرة بالزيادة وتقعد لي من بعد تكشتو تفسد تمتم بعد نعشو نرمو فيها، وانا انسانه grave ما تحبش الخسارة. صافي نحب دائما هكذا نمشي بحاجة قليله اللي نكونسوميها، و même الا استحقيت ولا نروح نشري غير واش استحقيت. هذا ما كان. لهنايا البنات كيما راكم تشوفوا حكمت الخضرة ديالي ستفتهم. Bon الخضرة à part البطاطا والبصل اللي نشري شوية بزيادة parce que نستهلكوهم بشكل كبير، ماشي كيما الخضرة الاخرى. Sinon نتوما البنات قولوا لي كيفاش راكو دايرين، est-ce que تمشيو بال programme ولا تنوضوا تطيبوا هكذا بطريقة عشوائية ولا كيفاش راكم دايرين؟ اعطوني باش نستفاد منكم. انايا تانيت انا صراحة من نهار وليت نطبق هذه الطريقة لقيت روحي سواء من جهة النظام سواء من جهة المصروف، شغل على بالي واش راني نصرف وكيفاش راني نصرف، سواء من جهة الاكل الصحي على بالي واش راني ناكل وكيفاش راني ناكل. شغل دايرة programme ماشي هكا بطريقة عشوائية ومن بعد تلقاي روحك بلا كي توكلي في ولادك اكل غير صحي، تولي تيري برك. هذا ما كان صافي. هاد الطريقة خرجت عليا بزاف بزاف. ومن جهة تانية التخمام، تنحى لي داك التخمام تاع واش راح نطيب اليوم، واش راح نطيب غدوه ان شاء الله، وليدي يحب هادي وليدي الاخر ما يحبش هادية. هذه هي البنات. ولا هنايا جزت لهداك الجبل تاع الحوايج كنت تشوفوا فيه يخلع، وانا يا البنات نكره نطوي الحوايج. المهم تكلت على ربي وطويت هذيك الخزانة وهكذا يا خملتها ستفتها. ولا هنايا البنات كي نكمل نطوينا الحوايج ديالي نحب هكذايا نعطرهم شوية ونغلق الخزانة، شغل باش نحس بهذيك الريحة تاع النقا. هذه هي الخزانة ديالي بعد ما طويت الحوايج ونقيتها وخملتها. ولا هنايا البنات كانوا وليداتي demandaو مني، حبوا هكذايا، تعرفوا دراري صغار يحبوا les hamburgers وكل حاجة. لهنا كان عندي شوية تاع la dinde hachée وشريت، كنت خرجت برا هذاك النهار صافيت في طريقي لقيت يبيعوا هكذايا ميني مطلوع 5 ب10,000 ولا غير عجبني شريتو. قلت صافي نروح للدار هكذايا شوية تاع viande hachée نكسر عليها البيض ونديروا les sandwichs لوليداتي يموتوا بالفرحه. لهنا البنات كما راكم تشوفوا كنت حكمت هدايا la dinde hachée ديالي، حطيته في المقله مع شوية تاع الزيت وخليته يطلق الماء ديالو حتى وين يطيب لي. اكيد التوابل درت له شوية تاع الملح شوية تاع فلفل الكحل، كاين اللي يحبوا يزيدوا له شوية تاع قرفه، يعني اختياري. ولا هنايا البنات كاين اللي يحبوا تاني تزيدوا له البصل، ولا انا تاع tellement شغل راح عليا الحال وكنت شوية مزروبه وليداتي جاعوا صافي ت liquidيت برك عليا. هذه هي. لهنايا بعد ما طاب لي كنت كسرت عليه هكذايا وقيلا 3 حبات تاع البيض هكذاك وكملت خلطته. لهنايا البنات حبيت نوري لكم هذاك الميني مطلوع هكذايا اللي شريته، شوفوا شحال هايل، جايين هكذايا 5 مطلوعات قلت لكم ب10,000 وبنينه كيف فتحتو هكذايا وذقتو ولا غير هايل ما شاء الله. لهنايا كنت درت لهم هكذايا 2 حبات فرماج دهنتهم به، ودرت هذاك قلت لكم la dinde hachée ديالي بالبيض. Voilà البنات هذه هي la routine تاعنا لنهار اليوم. نتمنى من كل قلبي انها تكون عجبتكم، ما تنسونيش بال j'aime. سلام.